खलीफतुल्लाह وخليفة رسوله وخليفة رسوله ووصيه بلا فصل وفصي بلا فصل وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن حسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي محمد بن علي وجعفر ابن محمد وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى وعلي بن موسى ومحمد ابن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد ومحمد والحسن بن علي ومحمد والحسن